السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما وعدناكم في الحلقة اللي فاتت، هنتكلم للزملاء المحامين والمحاميات عن قضية هامة جدا، وقضية أصبحت محل اهتمام الكثير من الزملاء المحامين، واحنا هنتكلم فيها عن خطوات عملية مش موجودة لا في الكتب ولا ممكن تتكتب في مذكرات، وهي قضايا تسليم المجرمين، او اللي هي متعارف عليها في الاوساط اللي هي قضايا الانتربول. يعني ايه قضايا الانتربول؟ يعني في شخص من الاشخاص ارتكب جريمة في مكان وسافر لمكان تاني، ثم صدر بحقه حكم قضائي أو لم يصدر حتى حكم قضائي، صارت تحقيقات نيابة في هذه القضية، وهذا الشخص لم يتم القبض عليه ولم يتصل علمه مطلقا بهذه القضية لا من قريب ولا من بعيد. فإيه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل إن هذا الشخص بيكون مسافر من لندن إلى فرنسا، إلى باريس، ومن مصر إلى دبي، من السودان إلى نيوزيلندا، أيا كان هذا السفر. بيتفاجأ عند الوصول وعند تقديم جوازه لقسم الجوازات حتى يتم ختم جوازه بالدخول، بيفاجأ إن هو بيتوجه إلى مركز الشرطة اللي موجود في قلب المطار، وبيقولوا له: أنت غير مسموح لك بدخول الدولة لأنك مطلوب في قضية دولية، قضية انتربول. في الحالة دي هنا فقط يبدأ هذا الشخص في الاتصال بمحامي من الدولة التي وصل إليها يستعين به حتى يقوم بإجراءاته القانونية. في الغالب يا أساتذة اللي بيحصل بإن الشخص دوت بيبتدي من خلال موبايله اللي معاه أو أي جهاز من أجهزة اللابتوب أو الآيباد اللي تحت إيده، بيبتدي يعمل تواصل مع جوجل، وبيشوف له مين المحامين اللي خاصين في هذه القضايا، وبيبتدي يتواصل معاه ويستعين بيه. أول حاجة لازم يفهمها المحامي لما بيجي له اتصال من شخص تم القبض عليه وهو مودع في توقيف اللي خاص بيه، يعني الحجز اللي خاص في المطار اللي وصل ليه، أول حاجة لما يوصل له هذا الاتصال على طول يبتدي يبلغ هذا الشخص بأن هو يبعت له صورة جوازه حتى يستطيع أن يقوم بعمل توكيل ليه. وعلى طول من دي 1 لابد ان هو يبعت طلب للنيابه العامه، النيابه المختصه بقسم التعاون القضاء الدولي، ويقول لهم: انا المحامي الخاص بالمتهم فلان الفلاني، ودي صوره جواز سفره، ارجو ان كنتوا تسمحوا لي بان هو يوقع على الوكاله او التوكيل الخاص بيا، واني انا يسمح لي بزيارته حتى اقوم بالاستعلام عن تفاصيل القضيه اللي هو مقبوض عليه فيها. من دي 1. وليه بقول من دي 1؟ لان كل يوم بيعدي على هذا الشخص وهو داخل التوقيف في خطر شديد عليه. في الغالب ملف هذه القضية لا يوجد في دولة الوصول لهذا المتهم، ممكن يكون اتقبض عليه في دبي والملف بتاعه موجود في اسبانيا، الملف بتاعه موجود في المانيا، الملف بتاعه موجود في امريكا، اي دولة من الدول التي وقعت اتفاقية تعاون قضائي دولي مع الدولة اللي وصل اليها. اول حاجة، اول خطوة قانونية يقوم بها المحامي بعد الحصول على الوكالة القانونية وبعد الاتفاق على اتعابه وبعد ما يعمل حديث يعني تفصيلي مع موكله اللي أصبح موكله، أن يقوم بطلب إخلاء سبيله حتى يستطيع الجلوس مع موكله. طبعا إخلاء السبيل بيبقى بضمانات، إما ضمان مالي أو ضمان إيداع جواز سفر لدى النيابة العامة حتى لا يخشى اللي هو يغادر البلاد. هنا في الغالب
النيابة العامة في الأسبوعين الأولانيين أو في السبعة أيام الأولانيين من تجديد حبسه بترفض الكفالة لغاية لما بتشوف هل هذا الطلب الخاص بالتعاون القضائي الدولي المودع في النشر الحمراء لدى الانتربول هل هو طلب جدي؟ يعني بمعنى ممكن في بعض الطلبات بتيجي من دول وفيها فساد قضائي، واحنا كلنا عارفين الدول بهذا المعنى. يعني مثلا في واحد معارض في روسيا عنده موقف سياسي مناهض للحكومة، بتعمل الحكومة طلبات بهذا الشكل حتى تعرقل سفره ومجيه وذهابه. في حد تاني في حزب منافس في باكستان مثلا وكان وزير في حكومة سابقة، نفس الموضوع بيحصل عليه نوع من الطلبات الكيدية. النيابة العامة بتقدر ان هي تتوصل من خلال التحقيقات، من خلال جدية هذا الطلب اللي جاي لها من قسم التعاون القضائي الدولي، بتقدر يتبين لها إذا كان هذا الطلب كيدي ولا غير مشمول بالجدية ولا فعلا طلب جدي وإن في جريمة حقيقية تم ارتكابها من هذا المتهم. طبعا وفقا للقانون، قانون التعاون القضائي الدولي، لابد أن يعرض هذا الشخص الذي تم حجزه وفقا ل قضية تسليم مجرمين خلال 48 ساعة من القبض عليه، يعرض على النيابة العامة والنيابة العامة تحقق معاه. إذا عدت 48 ساعة يسقط هذا الحبس ويجب إخلاء سبيل هذا الشخص فورا. من خلال التحقيقات التي تجريها النيابة العامة لابد ويجب أن يكون محامي يحضر معه هذه التحقيقات، وإذا رفض السيد الأستاذ رئيس نيابة التعاون القضائي الدولي من حضور المحامي لابد أن تثبت ذلك في محضر التحقيق وتقول إن أنا حضرت مع موكلي وموكلي والنيابة العامة رفضت إثبات حضوري ووجودي داخل التحقيق. في بعض الموكلين يقول لك أنا عاوز أتصل بالسفارة بتاعتي، يبقى من حق القنصل الممثل لجنسيته لجنسية بلده إنه يحضر معاه تحقيق النيابة أيضا. إذا لم يصل الملف الخاص بالقضية المحجوز عليها أو اللي صدر فيها أمر بقبض عليه وإحضاره، إذا لم يصل أصل هذا الملف خلال 40 يوم من تاريخ حجزه يخلى سبيله فورا ولا ينظر في هذه القضية مرة أخرى. يعني خلاصة الكلام بأن قضية تسليم المجرمين تحتاج إلى محامي نشط، محامي ما يجيلوش الاتصال من موكله ويقول والله الاتصال ده جاني بالليل انا مش هرد عليه، او ان انا بعد الدوام الرسمي لمكتبي، او ان انا عندي محكمه بدري الصبح. لابد ان يكون هناك استلام عاجل وتواصل عاجل مع الموكلين في هذه الحاله، لان هي بالفعل حاله امرجنسي، حاله طارئه. لابد ان يعي المحامي بان في تلك هذه الحالات زيه بالظبط زي الطبيب الجراح اللي لابد ان يسعف موكله. دي بداية، مش عاوز اطول عليكم، هيبقى عندنا حلقة تانية هنتكلم فيها عن الدفوع اللي المفروض ان احنا ندفع بيها من خلال حضورنا النيابة العامة مع موكلنا الخاصة بتسليم المجرمين، وايه هو شكل الملف اللي ممكن يجي من خلال الطرق الدبلوماسية عبر وزارة الخارجية وسفارة هذه الدول، ولو ما جيش اللي بيحصل والنيابة العامة الإقرار اللي بتاخده، ولو جه وأحالت النيابة العامة تلك القضية إلى محكمة الاستئناف ينظر في غرفة المشورة إيه دور المحامي في محكمة الاستئناف، وإذا صدر حكم من محكمة الاستئناف بقبول هذا التسليم أو برفض هذا التسليم، المحامي ممكن يعمل إيه قدام محكمة النقض أو محكمة التمييز. كل هذه التفاصيل هنخليها للقائنا القادم. شكرا جزيلا لكم والتقي بكم على خير، مع السلامة.